عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة، ونعوذ بك اللهم من غضبك ومن النار. اللهم ارض عنا في هذه الليلة رضا تاما لا تسقط علينا بعده أبدا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات. اللهم واحفظنا يا رب العالمين من كل ما يغضبك علينا، إنك على كل شيء قدير وأنت الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام، نسألك يا أرحم الراحمين، أحسن الختام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم ثبتنا عند السؤال يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء، ومن درك الشقاء، ومن جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة العباد يا رب العالمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اجعلنا شاكرين لنعمك، قابلين منك، مثنين بها عليك وأتمها علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعذنا وذرياتنا من إبليس وذريته وجنوده وشياطينه يا رب العالمين. اللهم أعذ المسلمين وذرياتهم من إبليس وشياطينه يا رب العالمين.
إنك أنت الله تجير ولا يجار عليك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ للمسلمين دينهم، اللهم احفظ لنا ديننا يا رب العالمين. اللهم يا رب احفظنا من مضلات الفتن، وجنبنا يا رب العالمين مضلات الفتن يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ دماء المسلمين، اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان، اللهم احفظ أعراضهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم احفظ أموالهم وما يخافون عليه يا رب العالمين في كل مكان، إنك على كل شيء قدير. اللهم اخذل أعداء الدين، اللهم أذل أعداء الدين يا رب العالمين، الذين يحاربون المسلمين يا رب العالمين، والذين يحاربون دينك ويكرهون يا رب العالمين سنة نبيك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أذل أهل البدع، اللهم أذل أهل البدع وأخزي أهل البدع إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ بلادنا من كل شر ومكروه يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك، اللهم وأعنه على ما فيه الصلاح للبلاد والمواطنين يا رب العالمين والعباد، إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظ لنا ديننا، اللهم احفظ لنا أمننا يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وظاهره وباطنه وأوله وآخره وجوامعه والدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم وعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ومن معافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، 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 السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.